Yo yo yo، السلام عليكم ورحمة الله، معكم كريغو، رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم كيف ما قرأت في العنوان باش نتحول الى شخصية كلاخانز. ليا برشا ما لعبتش بالشخصية. اول حاجة ما تنسوش ال like، توصل الفيديو ذا اكثر عدد ممكن من اللايكات ونوصلوا قناة 600 مشترك في اقرب وقت. و yep، خلونا نبدأ في الفيديو، مشاهدة ممتعة. خلينا اول حاجة نعملوها نعملوا الشكل هذا باش نبدلوا skin و yep. فينش فينش يعني ما فينش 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 فينش، يلا لازم. دخلنا طرح ذئب وحيد، لازمنا نختار الشخصيات واللي هم شخصية اللي تخرج درون وشخصية كرونو بالشكل هذا. كيف ما تشوف نحط شخصية كرونو، الشخصية هذه، شخصية كرونو باش كي يضربنا من بعيد نحط شخصية كرونو نخلوه يدخل ونغدروه. كيف ما تشوفوا خلينا نبعث الدرون بالشكل هذا وتمشي له مباشرة. وين هو؟ هو غادي قصانا connexion بحال. خلينا نمشوا له ونقولوا له واحد اثنين ثلاثة ابلع. تحرك ولكن ابلع. فينش فينش يعني ما فينش فينش. نتعدوا للجولة الثانية، خلونا نعملوا هيك، تشوفوا ايه finish finish، اللوح وضم الزوز ونمشوا له نجرو، نحط كرونو ونضرب اضرب اضرب ونخرج له وابلع. نتعدوا للجولة التالية، كيف ما تشوفوا الدرون، شخصية الدرون هو جامدة في مكانه وانا نغدره. وين وين وين؟ يعمل لك الجرية وابلع مرة أخرى. والروندة الخامسة والأخيرة، لازمنا الروندة هذه نجيبوه. خلونا نلوحوا ال M500 بالشكل هذا، نسيبوا الدرون بالشكل هذا، شوفوه هو وين. اوب، connexion قص عنا. خلينا نجوه بالشكل هذا وضربة أولى. خلينا نقعد نفدلكم معاه شوي هيك ثماش ما يتحرك ولا هيا يتحرك. عاد فرج واقف قدامه وما عنديش سلاح وهو خايف يمشي يقتل يهقت. ايه هاي فايزيك، ابلع يا noob booyah. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش توصلوا قناة 600 مشترك، توصلوا الفيديو ذا أكثر عدد من اللايكات، و peace.